La majorité راك مليح. صح هادو غادي يحموا الاخرين. راك فاهم؟ يحموا والو، لا قدروا كي contrôler. الشعب راه في انتفاضة، مبغاش يقعد في الحجر. هذه هي الجزائر. رواحهم ويقتلوا la famille تاعهم. راهم باغي يضروا رواحهم ويضروا les familles تاعهم ويضروا كاع، وراهم باغيين العدوى تنتشر وال contagieux. ايوا هذه هي البلاد، هذه هي l'Algérie. مبغاوش يقعدوا في الحجر. كون قعدوها في فرنسا علاه جاو؟ انا مركيت بيه وجيت، خفت من الموت تما ولا؟ كون قعدت تما تجيب لنا المرض البلاد ولا راني غلط شاشرة؟ كون قعدت تما ما تجيش البلاد. اي والله يجيب الخير، الله يجيب الحفظ. بابور هذا اللي جا تالي جاو النص. Les immigrés خويا، les immigrés شريف. هذه في ال complexe تاع اندلس. رانا en tenue ورانا خدامين هذه هي. هذا ما نقول لكم. Anarchie directe. الشعب ماشي منظم. الشعب ماشي منظم. ياسر ياسر. ايه تاع دكتور زبير داخل داخل. هاي هاي طلعوا صاحبي. وين طلعوا؟ خلينا نحضروا نشوف كاين. شوف فيها ياسر، روحنا فيها.